ازاي اقول لحد عامل ايه بالالماني؟ عندي 3 طرق. اول طريقة wie geht's der wie geht's der يعني كيف حالك. طيب الطريقة التانية ودي طريقة مختصرة wie geht's wie geht's على طول. طيب الطريقة التالتة ودي بصيغة رسمية، يعني لو بتكلم حد بصيغة احترام هتقوله ايه؟ هتقوله wie geht's ihnen wie geht's ihnen كيف حال حضرتك. طيب لو انا عايزه اقوله ان انا كويس هقوله ايه؟ هقوله جوت جوت يعني انا كويس او جيد. كمان ممكن اقوله sehr gut sehr gut يعني انا كويس جدا او جيد جدا. ممكن اقوله كمان danke super danke super يعني رائع جدا، شكرا، انا كويس جدا. طيب لو انا مش كويس